المواطن هو الهدف منه هو تحسين جودة الخدمات بالبلدية. احنا توا ديجا حاضر فضاء المواطن ببلدية المنستير، مضينا الاتفاقية من 2013. احنا من ضمن البلديات اللي سجلت في الكونفنسيون هذه. ان شاء الله تخي بيانتو باش نفتحوا وباش نحاولوا نقربوا الخدمة اكثر ونحسنوا في جودة الخدمات للمواطنين. احنا من البلديات الاوائل اللي معناها اسسنا التجربة نتاع فضاء المواطن بالتعاون مع منظمة جيزاد الألمانية، وأيضا بالتعاون مع الجامعة الوطنية للمدن FNVT. مشكورين على دعمنا في هذه التجربة الرائدة في الحقيقة للانفتاح على المواطن وسماعه وتقبل شكاويه في فضاء كأول تجربة. في الحقيقة التجربة هذه يعني كانت مفيدة سواء للمواطن سواء للإدارة البلدية. بلدية جمال معناتها بالاشتراك مع الجامعة التونسية للمدن تعتزم تركيز فضاء المواطن بالبلدية. المشروع هذا بدينا فيه من سنة 2019، وإن شاء الله في سنة 2020 البلدية مش تقوم بالأشغال التهيئة كلها، وبالطبيعة مع بالنسبة لكل التجهيزات مش تكون عن طريق جيزاد عن طريق جامعة التونسية للمدن. احنا في المشاريع المستقبلية متاعنا انخرطنا في منظومة كونسيبت جديد هذا فضاء المواطن بالتعاون مع FNVT والجي زاد دوبوي 2 ans ديجا. الهدف من المشروع هذا هو إرجاع الثقة المفقودة ما بين البلدية والمواطن. بالنسبة لتجربة فضاء المواطن أعطت ثقة للمواطن، رجعت له ثقة في البلدية، سهلت له تقديم الوثائق وكل شيء. المواطن قبل كي يجي للبلدية يمشي المكتب الضبط، ممكن يقبلوا الدوسي نتاعه ناقص، يتعطل شهر ولا ما نعرفش كيفاش يجي باش ياخذ الريزلتا، يلقى انه لا فما وثيقة ناقصة. تو لا، تو من أول ما يجي إذا كان الملف كامل نعدوه للمصلحة تخدمه ويجي ونكلموه يجي ياخذ الريبونس نتاعه. اذا كان ناقص نرجعوه من اول مره يجيب لنا الدوسي كامل باش ما يتعطلش، معناتها يربح هو الوقت اكثر حاجه.